الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أعظم فرصة في حياتك وحياتك. لا إله إلا الله. أفضل أيام الله، أفضل أيام الدنيا، أعظم أيام الله في الدنيا وفي التاريخ كلها. ولله الحمد. إيه أخطر مرض لازم ننبه الأمة كلها منه دلوقتي؟ إيه أخطر مرض بقى في حياتنا؟ إيه أخطر مرض بقى في قلوبنا؟ إن إحنا ما عدناش فاكرين الآخرة، إن إحنا ما عادش عندنا تعظيم حقيقي للدار الآخرة. محتاجين وقفة، محتاجين صفحة جديدة مع ربنا. احنا هنيجي في احب ايام الى الله في الدنيا كلها، 10 ذي الحجه، ايام لا تعوض، مش هتتعوض والله العظيم، مش هتتعوض. ما انتش ضامن السنه الجايه هتجيلك الايام دي ولا لا، ما انتش ضامن كام سنه لسه في عمرك هيجي 10 ذي الحجه فيها ولا لا، ما انتش ضامنين يا جماعه. الايام اللي احنا نتكلم النهارده عن خطورتها الرهيبه، عايزين نيجي ربنا في احب ايام بيحبها، باحب اعمال بيحبها، ونقول له صفحه جديده، صفحه جديده يا رب، معاك يا رب. جماعه العشر الاول من ذي الحجه فيهم يوم عرفه، النبي عليه الصلاه والسلام قال بيكفر ذنوب سنتين، ذنوب سنتين يا رسول الله. يعني 12 ساعه صيام، مش 12 ساعه عباده يا جماعه، مش عباده يوم عرفه تكفر ذنوب سنتين، صيام بس، عمل صالح واحد بس في يوم واحد بس منها يكفر سنتين. يعني السنتين دول 24 شهر، والصيام 12 ساعه، 12 ساعه يكفروا 24 شهر. يبقى الساعه تكفر قد ايه؟ شهرين. يبقى ال60 دقيقة اللي في الساعة يكفروا 60 يوم في شهرين. يبقى الدقيقة تكفر يوم، يبقى الدقيقة بيوم. يبقى احنا داخلين على ايام هنتعامل فيها بالدقيقة، احنا داخلين على ايام مش هنحسبها بالساعة ولا بالليلة ولا بالنهار، هنحسبها بالدقيقة، هنحسبها بالثانية. ربنا جعل لنا المواسم دي عشان نعوض ونلحق. يلا قدامك فرصة تلحق اللي سبقك، يلا قدامك فرصة تعوض اللي فاتك، قدامك فرصة تجدد شحن قلبك، قدامك فرصة انك انت تنطلق وتصحح وجهتك. اللي راح عليه رمضان لسه ده ما اتقفلش، اللي ما اعتقدش رقبته من النار في رمضان لسه قدامه فرصة اهو، اللي ما اتغفرلوش كل ذنوبه في رمضان لسه قدامه فرصة اهو، اللي ما كسبش ولا باب من ابواب الجنة ال8 اللي كانت مفتوحة في رمضان لسه الفرصة اهو يا جماعة، اللي ما ثبتش في رمضان لسه الفرصة اهي، اللي وقع بعد رمضان طوق نجاه اهو، ال10 الاوائل من ذي الحجة طوق نجاه. خدوا بالكم دي احب الايام الى الله زي ما هنقول دلوقتي، يبقى مش هيعبدوا فيها غير احب العباد الى الله، دي احب الايام الى الله، يبقى مش هيعبدوا فيها غير اكتر ناس بتحب الله، دي احب الايام الى الله، يبقى مش هيعبدوا فيها غير اكتر ناس ربنا مصطفيها ومختارها، مش كل الناس منتبهه للايام دهيا. انت جسمك له احتياجات كل يوم زي النوم، له احتياجات كل ساعه او كل كذا ساعه زي الاكل والشرب، له احتياجات كل ثانيه زي النفس. كذلك روحك ليه احتياجات كل يوم زي انك تقرا القران مره، ليه احتياجات كل كذا ساعه زي انك تصلي في الجامع يا جماعه، ليه احتياجات كل ثانيه زي ذكر الله، ذكر الله، ايام ذكر الله، اعظم ايام ذكر الله جايه يا اخواني. هي الايام ديت اللي انا جاي اكلمكم عنها. امتى بقى؟ امتى يا جماعه؟ الم يأني للذين امنوا، لسه ما جاش الوقت. امتى هم الدنيا اللي مكبلك عن الانطلاق في العباده هتتحرري منه؟ امتى بقى؟ امتى هم الاخره هيخلي قلبك ينطلق بك لربنا؟ امتى بقى همه علو الهمه في العباده هيجي عندنا؟ امتى بقى هنسدد الدين بتاع ربنا، دين النعم اللي ربنا مغرقنا بيها؟ امتى بقى هنسدده او هنسدد شيء منه بالاعمال الصالحه؟ امتى يا جماعه احب الايام الى الله؟ انا عايز دلوقتي اقول لكم انها ايام لا تعوض، ايام لا تعوض في كسب الحسنات، ايام لا تعوض في التوبه وتكفير السيئات، ايام لا تعوض في صفحه جديده مع الله، ايام لا تعوض في النفحات والكرامات والعطاءات، ايام لا تعوض في حب الله، ايام لا تعوض في نيل درجه المجاهدين، ايام لا تعوض في مضاعفه الحسنات، مضاعفه الحسنات. ايوه ربنا بيحب المسجد الحرام، خلى الصلاه فيه 100,000 صلاه، ربنا بيحب الايام دي. ابن عباس بيقول ان العمل فيها بيضاعف 700 مره، 700 مره. يعني حرف القرآن مش ب10 حسنات ب 7000، يعني التسبيحة مش ب10 حسنات ب 7000. ايه ده يا جماعة؟ ده الامام الاوزاعي بيقول ان عمل اليوم فيها كأنك غزيت غزو في سبيل الله. ده بعض السلف بيقول ان صوم يوم فيها بصيام سنة كاملة لله سبحانه وتعالى. اسمع الحديث الخطير ده، اسمع بقلبك الحديث الرهيب ده اهو. ما من ايام العمل الصالح احب الى الله فيها من هذه الايام. ما من ايام العمل ايام عمل، ايام شكر، العمل الصالح، الصوم، الصدقه، الذكر، اي عمل من الاعمال الصالحه. ما من ايام العمل الصالح احب الى الله، احب الى الله.
الكلمه دي ما تعديش على اللي بيحبوا ربنا. بتحبهم يا رب، انا هعبدك فيهم ليل نهار يا رب. بتحب الصيام فيهم يا رب، مش هفطر ولا يوم يا رب. بتحب الذكر فيهم يا رب، مش هيبطل لساني ذكر يا رب. بتحب القران فيهم يا رب، اقرا بالليل والنهار يا رب. انا بحبك يا رب، وهثبت لك انا بحبك قد ايه فيهم يا رب. ما من ايام العمل الصالح احب الى الله فيها من هذه الايام. الصحابه قالوا له ولا الجهاد في سبيل الله يا رسول الله؟ قال ولا الجهاد في سبيل الله. عايزين نتشجع ونسخن بقى للعباده. اسمعي معايا بقلبك الحديث الرهيب ده اهو. افضل ايام الدنيا ايام العشر. افضل ايام الدنيا ازاي؟ افضل من رمضان؟ افضل من رمضان اللي انت قلت لنا عليه من صام رمضان ايمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. افضل من رمضان اللي تفتح فيه ابواب الجنه ال8 فلا يغلق منها باب، تغلق ابواب النار فلا يفتح منها باب. افضل من رمضان اللي لله فيه كل ليله عتقاء من النار. ازاي يا رسول الله افضل ايام الدنيا؟ افضل من العشر الاواخر من رمضان؟ يا شباب جمهور اهل العلم ان العشر الاوائل من ذي الحجه افضل من العشر الاواخر من رمضان ليل ونهار. ليلهم افضل ونهارهم افضل. اسمع الحديث الخطير ده اهو. ما من عمل اذكى عند الله ولا اعظم اجرا من خير يعمله في عشر الاضحى. اذكى عند الله يعني ايه؟ يعني لما صحيفتك هتطلع تتعرض على ربنا كده مثلا يوم اثنين او خميس او اي يوم، اكتر عمل الله يفرح بيك بسببه ويحبك بسببه هو الايام الحاجات اللي عملتها في 10 ذي الحجه. ولا اعظم اجرا يعني ايه؟ يعني يوم القيامه لما تيجي تقف على الميزان بتاعك اكتر اعمال تلاقيها تقيله في الميزان وتقل ميزانك هي اللي انت عملتها في 10 ذي الحجه. اهدى. طب اسمع الحديث الخطير ده بقى كمان. اسمع الحديث الرهيب ده بس بقلبك. ما من ايام احب الى الله ولا اعظم عند الله العمل فيهن من هذه الايام فاكثروا فيهن من التسبيح والتحميد والتهليل والتكبير. سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر. ما من ايام احب الى الله دي ما بتشعللكش. اعظم عند الله دي ما بتقومكيش. فاكثروا فيهن دي يا رب، ده انا مش هبطل فيهم يا رب. سبحان الله والحمد لله. قولوها معايا الوقت. ولا اله الا الله والله اكبر. سبحانك يا رب. بتحبهم يا رب، مش هبطلهم ليل ولا نهار يا رب، مش هبطلهم يا رب. يعني اللي ما حجش قدامه فرصه اهو، اللي ما حجش ربنا بيعوضه اهو. يعني اعمل ايه؟ يعني زي اللي بيحجوا هناك هنعمل هنا يا جماعه. اللي بيحجوا هيقولوا لبيك اللهم لبيك، جايين لك يا رب، واحنا هنا هنقول لبيك. شعارنا هنا وهناك لبيك، جايين لك يا رب، هننفذ امرك يا رب. اللي بيحجوا هيسعوا ما بين الصفا والمروه، واحنا هنا هنسعى بكل طاقتنا في العباده والصلاه والصوم والذكر. اللي بيحجوا يا جماعه هيطوفوا حوالين الكعبه، واحنا قلوبنا هتطوف حوالين العرش من الشوق لله. اللي بيحجوا يا جماعه هيروحوا في منى يرموا الجمرات، يرجموا الشياطين. احنا هنا يا جماعه هنرجم شياطين الانس والجن، نقول مفيش في حياتنا غير ربنا. اللي بيحجوا هيقفوا في مزدلفه من الزلفه يعني القرب الى الله، واحنا هنتزلف ونتقرب الى الله هنا بكل طاعه. اللي بيحجوا هيقفوا في عرفه، واحنا هنا هنعرف يعني ايه؟ يعني هننزل المساجد نعتكف زي ما الفقهاء قالوا وزي كبار التابعين والسلف قالوا. هننزل في المساجد نعتكف يوم عرفه. يوم عرفه نعرف، يعني هننزل احنا كمان نعبدك يا رب يوم عرفه ليل نهار يا رب، طول اليوم يا رب. يعني احنا هنجتهد اشد الاجتهاد. ايام لا تعوض، ايام لا تعوض يا جماعه، ايام لا تعوض في تجديد الشحن. تجديد الشحن. يلي خرجت من رمضان وقعت، يلي لسه في نمرتين على محمولك مش عارف تمسحهم، يلي لسه في شريطين في عربيتك مش عارف تشيلهم، يلي لسه في اختلاط في حياتك ما انتش قادره انك انت تتخلصي منه، يلي لسه في معاصي مش قادرين انكم تسيبوها، يلي لسه متردد متذبذب، يلي عايز كمان زقه. الايام دي جايه تجدد الشحن.